النقطة التي تليها مسألة المراجعة، وهذه تابعة للمقدمة التي بدأت بها. شو طبيعة المراجعة التي نحن نحتاجها في فترة الامتحانات؟ طبعا فترة الامتحانات بالنسبة لي يعني من لما كنت توجيهي بالجامعة، لا بالجامعة لا أنسوا، لما كنت توجيهي فترة الامتحانات من أحلى يعني من أحلى الفترات. ليه؟ لأن أنا فترة إني بدي أشوف شو أنا اجتهدت، فترة رؤية النتائج، فترة الحصاد. فهي فترة جميلة لطيفة لمن يعني أحسن التعامل معها إن شاء الله. فمسألة المراجعة، أولا لابد أن أدرك شو طبيعة المراجعة المطلوبة مني في هذه الفترة. هل هي مراجعة تفصيلية كما كنت أدرس من قبل أو أراجع من قبل؟ لا يا جماعة الخير، لا لا لا. المراجعة المطلوب مني فيه حاليا هي مراجعة تجميعية، بدي أجمع الأفكار. ماشي. مراجعة ترتيبية، بدي أرتب الأفكار. مراجعة صورية، فينا نحكي شو الهدف. الهدف منها إني أجمع المعلومات، مش الهدف إني أفصل في المعلومات، مش هذا الهدف. الهدف إني أحاول قدر الإمكان أجمع هذه المعلومات وأعرف كيف أصل لها أو أصل لها. هذا هو المطلوب منك الآن. ماشي. طيب ماشي. نكمل ما كنا قد بدأناه في نقطة المراجعة. هنا يصدر أيضا سؤال: ما أراجع؟ أقول راجع شيء تضمن أنك سوف تنهيه قبل ليلة الامتحان. ما أقصد بشيء يعني كتاب، دوسية، ملخص، مكثف، إلى آخره من هذا الكلام، ولكن الضابط أنه حسب الوقت المتاح لك. إذا كان الوقت المتاح لك قبل ليلة الامتحان يعني يسعفك لأن تنهي الكتاب فهذا الأولى، هذا الأولى. جميل. ولكن أيضا القراءة لا تكون والدراسة لا تكون قراءة تفصيلية، يعني هذا اتفقنا عليه الأمر. ولكن إذا كان يسعفك الوقت فالكتاب أولى أن تراجع منه مثلا. إذا كان والله الوقت لا يسعفني ألجأ إلى مكثف، إلى ملخص، وأعتمد هذا الأمر. خلص أنا بدي ليلة الامتحان بدي أدرس من هذا المكثف. وهكذا مع جميع المواد، إنه أنت لابد إنك تكون مقرر من الآن إنه هذه المادة الفلانية بهذا الجدول المتوفر بهذا الوقت المتاح كيف راح أستطيع ألملمها بلغتنا قبل ليلة الامتحان. هذا من الآن لابد. وأي شيء آخر بدك تبعده عنك. كيف تخلي حالك يعني أو تخلي أمامك كل المصادر متاحة؟ لا لا، خلاص أنا بدي أتفق على هذا الأمر وأعتمده، ومن ثم بدي أبعد كل شيء آخر عني. ماشي. حتى لا أقع بوهم إني بدي أخلص كل هذول الأشياء. جميل. جميل. طيب نقطة أخرى، وهي يعني نصيحة كنت أراها مناسبة، ولكن هذا الأمر عائد لكم، هي ألا تراجعوا من مصدر جديد عليكم. يعني مثلا أنا درست على الكتاب والله وكنت أتبع على الدوسية، فخلص يا براجع يا من الكتاب يا من الدوسية. أما أو مثلا أنا عملت ملخص إلي، ماشي، هذا كمان يدخل في هذا الأمر. أما إني مثلا أنزل تلخيص جديد أول مرة بشوفه ليلة الامتحان وأراجع عليه، أنا لا أفضل هذا إطلاقا. ماشي. ليش؟ لأنه قد يكون هذا الذي صنع هذا الملخص يعني رتبه بطريقة مختلفة عن التي اعتادتها عيني عندما قرأت هذا الموضوع، وبالتالي سوف يأتيني ذاك الشعور إنه في شيء جديد، قاعد بتعرف على شيء جديد، وبالتالي أنا بعزز شعور الخوف والقلق الذي تحدثنا عنه من قبل. وهذه لا سيما للناس البصريين. يعني أنا من الناس البصريين. شو يعني بصريين؟ يعني أنا لما أحفظ بحفظ شكل الصفحة بصورها، ماشي، وهذا يساعدني في استحضار المعلومة. جميل. الناس اللي زي هيك هذه تؤثر جدا. يعني أنا بالامتحان أصلا لما كنت أنسى تبدأ العملية الاستحضار والاستذكار بإني يعني أستذكر وين كانت المعلومة، في الصفحة هذه ولا في الصفحة هذه، أو في الوحدة الفلانية أو في الدرس الفلاني، وبالتالي أستطيع حصرها. كل ما حصرتها كل ما أنا قاعد بحاول إني أصل إليها، ويعني بفضل الله سبحانه وتعالى كثير من الأحيان كانت تزبط. فالناس اللي زي يعني مثلي بصريين، ماشي، لا يعملوا هذا الشيء، يعني يديروا بالهم منه. ثم هنا نصيحة إنه جماعة الخير مكان للدراسة رتبوا، قللوا المشتتات قدر الإمكان الموجودة فيه. إذا في دوسيات كتب يعني
منثورة إلى آخره من هذا الكلام، فاردين المكتب، عاملين هيصة عليه. عزلوها هذه كلها وابقوا ما تريدون أن تراجعوا منه. هذا مسألة مهمة. ليه؟ لأنه العين كل ما بدها تشوف هذولا، وبالتالي قديش أنا علي. فهذه أمور يعني نفسية أنا أنبه عليها إن شاء الله. والأمر عائد لكم إن أردتم أن تأخذوها بعين الاعتبار. إذا استفدتم جيبوا أصحابكم واعزموهم وشاهدوا هذا